السلام عليكم. هاد السيدة اللي كتشوفوا الصورة ديالها، الله يرحمها، وقعت لها واحد المأساة، سبحان الله، ما فهمتي، يعني بداروها حتى في الاخبار الايطالية هاد السيمانة ديال كيهضروا عليها كاع السيمانة ديال، لان واحد اللغز وواحد الجريمة ما عندها لا ساس لا راس. Alors هاد السيدة هادي جات واحد جارهم، هي مغربية في عمرها 32 عام، مزوجه وعندها جوج ولاد، دري 8 سنين والدري الاخر 11 عام. جا واحد الاتصال سميتو المستعجلات من جارهم الايطالي، عيط لهم قال لهم اجيو، راه واحد السيدة راه مغمى عليها وسيح لها الدم من راسها. جات l'ambulance داوها، السيدة مات. اشنو مات؟ شنو سميتو؟ الاراء الاولية قالوا راه مع رمضان سخفات، طاحت على داك ال potager ديال الكوزينة ووقع اللي وقع. ولكن فاش داروا ليها التشريح الطبي وذاك السكانير لقاو عندها قرطاسه في راسها. راجلها ما كاينش حيت خارج trasferta في الخدمه، هي وولادها كما قلت لكم ديال 8 سنين و 11 عام. جارهم داك الطلياني قال لي ما ودي انا كنسمع الدراري اللي كيغوتوا سميتوها، فاش جيت نزلت لقيت اللي لقيت وعيطت انا l'ambulance. القرطاسه منين جات؟ كيقلبوا منين جات، شنو هذا؟ سيمانه وما يكتشفوا بان اكتشفوا، قالوا مع ان راه مهم، يعني فيها بزاف ديال الثغرات هذا الاكتشاف اللي اكتشفوا، قالوا بان الدري الصغير اللي في عمره 8 سنين هو وخوه مشاو دخلوا لواحد سميتو الكانتينا او الكراج ديال هذاك جارهم الايطالي، هما يلقاو الفراده، لقاو فردي وجوج سميتو وجوج سميتو مكحلات ديال الصيد. المهم هز هذاك الدري في عمره 8 سنين، هو اللي هز، قال لك الفردي، فردي هزو ومشى كيلعب هو وخوه حدا مو، تيرا خرج قرطاسيه تجي لما سميتو ومشى دفنو في هذيك الجرده اللي فين ساكنين. يعني هاد الدري هذا ولا هاد الايطالي هذا كيفاش حتى سميتو ال pistola ولا سميتو دوك الجويجات ديال الصيد كي غيكون حاطهم؟ ما يمكنش يكون حاطهم، لان قانونا خاص يكونوا مسورتين في هذيك ال cassaforte، في بلاصة اللي يعرفها هو. اول حاجه. ثاني حاجه، كيفاش الدراري دخلوا سميتو لهذيك البلاصة بلا علم السيد؟ ثالث حاجه، كيفاش دري صغير ديال 8 سنين غادي قادا المو في راسها؟ ورابع حاجه، كيفاش الدري هذا غادي يشد هذاك الفردي وغيمشي غادي يمشي يخزنو في الجرده ديال سميتوها؟ يعني كاين بزاف ديال الغموض. المهم السيدة الله يرحمها مات. هذا الشيء اللي توصلوا ليه دابا بان حادث ماساوي، الدري صغير هز هذاك، يعني الفضول ديال الدري الصغار، هز هذاك المسدس كيلعب هو وخوه، تيرا، هذيك جات في الراس ديال مو ومات مسكينه الله يرحمها. هذا الشيء اللي كاين. راجلها كما قلت لكم فاش اتصلوا به قال لهم ياك ما طاحت هو، ياك ما طاحت سميتو، حيت كانوا غيكونوا شاكين فيه في الاول، ولكن هو كان في الخدمه. الله يرحم السيده، نتمنى تكون الحقيقة هي هذه او وراءها شي حاجه، لان شي حاجة غريبه، يعني شي حاجة ما تدخلش العقل. هادشي اللي بغيت نقول لكم. السلام عليكم.